الله، صبحكم الله بالخير. الله شاهد، رأسا صورت، بس قلت لهم شوية تعالوا لي، جاي اصور. حمودي وعلي وحبيب. حبيب. ها. تعال لي جاي. مو خاف على ما. وحبيب، بالله محمد وعلي ذولا يعني هم صغار وياي، يعني صغار صغار يعني. وحبيب لا، صار له وياي بال3 سنوات 4، يعني هم قد. شلونكم؟ الحمد لله. اريد اسالكم سؤال بس تجاوبون بصراحه. لك. انتم صح صغار بس بعقول كبار. اول واحد محمد. محمد، خلال هاي المسيرة اللي وياي شنو اللي اخذته من عندي؟ احكي الصراحه. أمر. اريد وحده. اثنين، أدب وأخلاق. ها. إيه. الحمد لله وشكر يا رب. علي، شنو اللي اخذته من عندي؟ طبع، اي فد شيء انت حاسه. الصبر والأخلاق والكرم. الله. كل شيء. بس سيدي، اللي بقلبكم والله حتى لو تسيء له عادي، تسيء له عادي. حبيب، ما رخصتك. نعم. وينك حبيب؟ نعم. حبيب، انت شنو اللي اخذته خلال هاي ال3 سنوات 4 اللي وياي؟ 3 سنوات، هاي 3 سنوات الأخلاق. اها. الأخلاق، إيه. انا اشكركم والله يوفقكم. هذا هم راح نشره، احتز به الي وشهادة منكم اقدرها واحتز بها، وهم يبقى راح ذكرى. الله يحفظكم.